السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ حاليا الساعة 3:10 بالليل، 9:45 الصبح طبعا، يوم جمعة، واحنا حاليا بسوق الغزل. تنصدمون بأن سوق الغزل يوم الجمعة يبدي يفتح من الليل ويجرها للصبح. هسه راح انقل لكم الصورة بسوق الغزل الساعة 3:10 بالليل، ابقوا وياي. هاي قدامكم هذا سوق الغزل، يبدون هسه يفتحون. طبعا هنا هسه كلهم مفتحين على مود يحضرون نفسهم، لان العالم تبدي تجي من الساعة 5 6 ويجروها. ولو هسه ما شاء الله عالم موجودة العالم. كلها مفتحة. مع البلابل والطيور. الجميع عصافير حلوة. يعني ايه هاي غنادير، ايه بعد السقوره، هاي صوره سقوره. السلام عليكم. حسن ولد ما يقوى يجي ديك وش اسمه؟ اي وذا كان صبعك. شنو الطير يمه؟ يهجم؟ يعني هذا عراقي خالي. ايه ما شاء الله كلها مفتحة. ها ايه السمك، اتوقع مفتحين سوق السمك. ايه شنو هاي تجي هسه الساعة بالسبعات تلقيها، لا تلقي ماكو محط رجل، فاكو ناس تتقصد هسه تجي. هاي الدجاج. هذا ابو كفشه. والله الناس تجي الصبحية، احنا نجي بالليل. مع البلابل مع الطيور. الله الله، هذول جماعة السمك هنا هم عازليهم، واللي قدام هناك جماعة الكلاب كانوا موجودين هسه قاعدين. ايه اتوقع لا ما يجون هسه، يتاخرون. هنا جماعة الاسماك. ايه ابو احمد شنو بردان؟ نعم. ما شاء الله ما شاء الله. إيه. سبحان الخالق. اوسكار. إيه. هذا اسمه اوسكار. إيه. اكو إيه. ما شاء الله. إيه. ما شاء الله سبحان الخالق. خلينا نباوع جوا مفتحين هسه. سوق كامل ما شاء الله كله مفتح. تعال باكر باكر تعال. وانا السلام عليكم. الله سبحان الخالق، والله سبحان الخالق. السوق كله مفتح صلوات. ايه ها نطلع من هناك ونلوف على الحيوانات، شو تقول؟ مو احسن؟ لا من لا اكو فرع من هنا على مود يصير بوجهنا من هناك ونطلع. ايه نوقف الفيديو ونفوت من هناك عمود نرجع. يا جولة بسيطة ما شاء الله، السوق كله مفتح. عادي اجي عليه. ما ابو احمد. هنا تفضل حبيبي. الله ابو احمد، هاي الصبح هذول يفتحون، بس ما ادري قهوه هنا هنا. بحي صلوات على محمد. اللهم صل على محمد. ما شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. هذا هسه نهاية السوق. احنا ايش راح نسوي؟ نلوف من هناك على مود نصير بظهر السوق، نلتف على السوق. ما شاء الله. الله. لاني خوش مش ما تقلع. يعطيك الله مال والديك لا يسمعوك. هاي شنو هاي غرام؟ هاي مال طيور ذني؟ ايه. هسه طلعنا من الفرع. هذا السوق مال كلاب اجلكم الله. كل واحد جاي بكلابه وجاي. السلام عليكم. راعي الكتاكيت. هاي بطاط. بطاط. هاي كتاكيت. عازليهن. ايه. انا هنا كان هذا المكان كان سوق مال شو اسمه؟ مال كلاب تكرم. اي عرفت، هو اللي ورا، قاعد ورا. ايه بس ماكو، ما جايبيهم. هاي البطاط معه مع البطاط. يشرب شاي. ما يشتري ما يشتري. زوج 15، زوج 15 الطيري. طيري عادي زوج 15. زوج 15، زوج 15. ابو احمد يمكن هذا الكوجن. هذا الكوجن. مو؟ ها؟ سلكي سهولة. سلكي؟ ما اعرف بيهن. ابراهام. اي ذاك. اي اي. لا ريل زين. هذا دجاج عرب؟ يمكن دجاج عرب مو؟ اي اي هذا يستعملوه جماعة المفاصل. يابا هسه احنا نطلع على الشارع، كملنا بعد. ها؟ الجمهور كنا. هاي الجمار، مماكل الجمار عمره خسارة. طبعا كانت هاي نهاية جولتي وياكم. بسوق الغزل. شفتوا هسه تقريبا الساعة ب3:23 والسوق بدأ يفتح مثل ما تشوفون قدامكم، وهذا يستمر لحد العصر باكر الجمعة. هاي طبعا كل جمعة السوق مفتح مثل ما تشوفون قدامكم. تحياتي لكم، اشوفكم فيديو ثاني. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. اشكركم.